مرحبا بكم لزرفيا في تونس وفي الجزائر. رمضانكم مبروك وان شاء الله عيدكم مبروك بالمسبق. كما تعرفوا ارفيا عندها طموحات كبيره برشا باش تمشي للعالميه، لكن زاد تعرفوا ان ارفيا تاخذ وقتها تعمل كل شيء على قاعده وكل خطوه تعملها مدروسه. على هذاك قاعدين نحضروا باش نمشيو لبرشا بلدان، لكن كل حاجه تاخذ وقتها. فما في بلدان تنجم تكون حتى لونجسترمون تاع البرودوي يقعد عامين ولا اكثر، واحنا مشتغلين على برشا بلدان، والحقيقه عندنا الاولويه البلدان العربيه وافريقيا، وكل بلاد نحضروا فيها نبداو المشوار فيها ونستناو البلاد اللي بعدها باش الحلمه تكبر. والاوبجيكتيف والهدف اللي عندنا باش نمشيو ل 50 بلاد على الاقل من هنا ل 2026 نحققوه مع بعضنا ان شاء الله، والحلمه تكبر وكل واحد منا يحقق احلامه. وانا اليوم باش نعطيكم الخبر السار انه ارفيا مش تحل في الكوت ديفوار ساحل العاج في ماي 2022. واللي يتبع شويه الاخبار الاقتصاديه يعرف اهميه البلاد هذه وانتعاشتها الاقتصاديه والافاق اللي عندها، وفيها 25 مليون نسمه وعندهم استهلاك كبير، وعندهم 5 ملايين ديزيترونجي يعيشوا في البلاد، واللي هي تمثل اوبورتونيتي كبيره برشا اليوم للريزو ارفيا. نعلمكم انه 2 ماي تحلوا اللوجيسيال تلقاو روحكم تنجموا تريكروتيو افيك بيي ديكزيرسيس كوت ديفوار، تنجموا تريكروتيو في الكوت ديفوار، ينجموا هما زاده يريكروتيو، ينجموا يعديوا لي كوموند نتاعهم. لكن السياج اللي هو في ابيجان كوت ديفوار يحل نهار 9 ماي، دونك نجموا تعديوا لي كوموند، لكن يتعداو ياخذوا لي كوموند نتاعهم في السياج ابارتيغ من 9 ماي. السياج في الكوت ديفوار في ابيجان تلقاو الادريس نتاعو موجوده في التكست في الفيديو هذه. ثم خبر اخر مهم برشا، وكما تعرفوا احنا نحبوا نعطيكم الفرصه انكم تريكروتيو وتعملوا ريزو في اكثر من 50 بلاد من 2026، ونعلموكم انه حلان ارفيا في الكوت ديفوار باش يعطيكم الفرصه انكم تريكروتيو، انكم تعملوا ريزو في 8 بلدان مش في بلاد واحده، وش نفسر لكم كيفاش. اون فيت الكوت ديفوار موجوده في زون ايموا اللي هو الاتحاد الاقتصادي النقدي لغرب افريقيا، واللي هما 8 بلدان موجودين في الزون هذه، واللي عندهم نفس العمله اللي هي الفرنك سيافا. وبارتير من 2 ماي تنجموا تريكروتيو من البلدان هذوما الكل، لكن من الاول مش تكون السلعه موجوده كان في ابيجان. والبلدان هذوما هما كوت ديفوار، النيجر، بوركينا فاسو، غينيا بيساو، توغو، بنين، مالي والسنغال. ارفيا حضرت سياج في ابيجان يليق بطموحاتنا الافريقيه والعالميه. نعلمكم انكم تلقاو في التكست نتاع الفيديو هذه دي ليان باش يعطيكم معلومات على ارفيا كوت ديفوار، اونتر اوتر وخاصه الكتالوج اللي يضم ان 60 دو برودوي في الكوزميتيك ناتوريل، في البارفان وفي المكياج، وبيانتو الكومبليمون اليمونتير. كل خبر في ارفيا يخلي الحلمه تكبر، واليوم الخبر هذا خلانا متواجدين ونجموا نعملوا ريزو في 10 بلدان، تونس، الجزائر و8 بلدان من غرب افريقيا. ولازم نعرفوا قيمه الخبر هذا ونخدموا باش نعملوا انجازات كبيره، خاطر الفرصه اكبر من اللي تتصوروا لبرشا اسباب. اول سبب هو انه افريقيا هي المستقبل، وهذا العالم كل يعرفه تو. ثاني سبب انه سكان الكوت ديفوار وغرب افريقيا عندهم الكوميرس والتجاره في الدم، وهما دي غران نتوركر. ثالث سبب هو اللي مش يعمل ريزو في الكوت ديفوار وفي البلدان غرب افريقيا مش يستفاد برشا وقت اللي ارفياش تمشي لبلدان اخرى عالميه، على خاطر البلدان هذوما عندهم جاليه كبيره في كل بلدان العالم. سبب اخر هو انه استهلاك مواد التجميل والمكملات الغذائيه في غرب افريقيا استهلاك كبير برشا، وهو سوق كبير برشا، عندنا فيه دي بوسيبيليتي كبار، خاصه ببرودويات ارفيا اللي معروفين بالجوده نتاعهم ومعروفين بالرابور كاليتي بري نتاعهم. وفي الاخر انا متاكد انكم مش تستغلوا الفرصه، وعندي ثقه انكم مش تخدموا، انكم مش تتكونوا، وانكم مش تكونوا قاده ذو اشعاع عالمي. وارفيا صح علينا.